بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا يسون، صحة رمضانكم، شهية طيبة، صحة فطوركم، كل عام وانتم بخير أبناء وطني الغالي، أبناء أمي الحبيبة الجزائر، من الشمال إلى الجنوب، من الشرق إلى الغرب، في الجبال، في الوديان، في كل مكان. تحية من القلب إلى القلب إلى أبناء وطني الغالي، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. الفيسبوك حسين اليوم راه معايا، راحوا كاع يعيدوا الجماعة، ها خلوني غير انا، خلوني انا وزاكي تاع حربيل، حسين ونسيم، هشام تاع الصون راح يهربوا كاع، راحوا يعيدوا. ما نعرف شافوا الهلال ولا ما شافوش. ها يا سيدي يا ايه، وراهم قابلني ثاني زين الدين. قلنا ايه الفيسبوك HTTPS زوج نقاطين فوق بعضهم زوج مطارق مايلين كالعاده www.facebook.com مطرق مايل طالع حابت مطرق مايل. في الحقيقة نحاولوا هذه الايام المباركات ما نكونوش نقصوا شوية العنف مع المسؤولين، لانه ايام الرحمه، ان شاء الله ندعو الخير، وان شاء الله ربي يطيب القلوب، يطيبهم، ماشي يطيب تاع الماكله، يطيبهم زعما يقولوا طيبين مع بعضهم. ان شاء الله ربي هذه الايام المباركة ان شاء الله ربي يحفظنا بلادنا، وربي يخاوينا لبعضنا ويحببنا لبعضنا. ان شاء الله تسقمنا الايام ان شاء الله ونروحوا للغد افضل ان شاء الله يا رب. هذا ندعو ربي سبحانه في هذه الايام المباركة. تحية الى العزايج والشيوخه اللي رافقوني دائما في البرنامج تاعي. العزايج دائما راهم يدعموا فيا بالدعاوي، نشكركم يا العزايج، ابناء قلت لك ابناء امهاتنا وجداتنا وخالاتنا وعماتنا، عزايج تاع الجزائر الحرات، الجزائريات الحرات. تحية من القلب كذلك الى حماة الوطن اللي راهم ساهرين على امن البلاد في الداخل، في الخارج، في الجبال، في الوديان، في الحدود، في الطرقان، في البراجات، في كل مكان راهم واقفين على حماية البلاد. ان شاء الله ربي يحفظهم ويحفظ البلاد الجميع. نروحوا مباشرة نبداو اليوم. مش عندنا ايه؟ عندنا وزير شؤون دينية الدكتور محمد عيسى في البرنامج تاعنا. دائما شحال من خطره، شحال من مرة نهبطوا ومازال نزيد نهبطوا ان شاء الله راه كتب لي ربي. ماشي معناها اني كي نطلعوا خلاص راه سلك، ولكن هذه الايام راه داهمنا واحد الخطر، واحد السرطان راه يحب يضرب البلاد. راه من الاعداء، كي نقولوا بلي كاين اعداء، كاين ناس بزاف ما مش فايقين. هام ليك جماعة راهم حبوا يدخلونا الشيعة ويديروا لنا البلبلة، والجزائر راهي تتشيع وكاين 10,000 شيعي و20,000 وراهم داروا الحسينية وما داروش. هو كاع كذب في كذب. احنا رانا نتجولوا في 48 ولاية والجزائر فيها رجاله واقفين، وما كانش الريحة تاع الشيعة كاع احنا ما عندناش، لاننا احنا ناس المذهب تاعنا باين، الدين تاعنا باين، ربنا واحد لا شريك له. ما عندناش هذا الشعوذة، هذا الخرطي هذا. كاين ناس بزنسيه هذوك تاع اللي يديروا الشعوذة ويكلخوا للناس، هذوك ان شاء الله مع الوقت الشعب يفيق ونقضوا عليهم ان شاء الله. ولكن نقضوا عليهم معناها نقضوا على الظواهر هذه السلبية، ماشي باش ما يقولوش النوي راه عنيف. الدكتور محمد عيسى البارح راه دار تصريح زين، راح نطلعوه ان شاء الله وباش نربطوا الموضوع. اطلق لي يا حسين، اسمه محمد عيسى. ولذلك تعلمون بأن قوات الأمن الجزائري، قوات الدرك الوطني، فككت خلية للأحمدية في ولاية البليدة التي كانت تريد هضرنا أن عليها تبني الأحمدية. مقرا رسميا لمؤسسة غير موجودة رسميا ولا فعليا، وهي محاولة لجس نبض الجزائريين. جواب الجزائريين إعلاميا، دينيا في منابر المساجد، رسميا على مستوى مؤسسات الأمن والعدالة كانت واضحة جدا. الجزائر دولة مسلمة لها مرجعيتها الدينية التي لا تخجل بها ولا تريد أن تبيعها ولا أن تستبدلها بأي مرجعية أخرى، خاصة إذا كانت المرجعيات الأخرى الأحمدية واحدة منها، التشييع ظاهرة ثانية، التكفير ظاهرة ثالثة. صعب التشييع. عبادة هذه هي الكلام تاع محمد عيسى، يعني منطقي. احنا اعلام كيفاش يقولوا والسلطات الامنية والاعلام والحكومة والشعب وجميع كاع متوحدين في حاجة نتلموا عليها. وشنو هي؟ نتلموا على الجزائر، الحفاظ على الجزائر والحفاظ على الثوابت الوطنية تاعنا، دين، لغة، تقاليد، حضارة، تاريخ، ثورة تاعنا. هذو ما كانش ثورة نوفمبر. هذو كاع ما كانش نلعب معاهم كاع. هذو الحوايج هما اللي دايرين لنا العزه، هما اللي راهم دايرين لنا النيف، هما اللي راهم مخلينا رجاله، هما اللي راهم، هذا هو الكنز تاعنا. المال وهذه الامور يروحوا ويجوا، والفساد وهذه الامور، ولكن حنا نحافظوا على الثوابت تاعنا اللي ما نقبلوا حتى واحد يمس لنا الثوابت تاعنا. محمد عيسى، الكلام هذا الزين اللي قالوا راح نطلعوا في هذه الايام المباركه. الدكتور محمد عيسى وزير الشؤون الدينية والاوقاف طالع عند النووي، ولكن يا حسين راك واجدة صح؟ اسمعوني مليح حسين قبل ما تطلق الفيديو. شوفوا، جبت لكم واحد العينة من الخبث تاع الاعداء، انا نسميه الخبث، انا الامور الحوايج هذو نسميهم باساميهم، ما نتنافق ما والو. هذا الخبث تاع الاعداء كيف يديروا؟ كاين واحد القناة زعما تاع الشيعه، كيف دير؟ هي طفله مروكيه على المباشر تهضر معاهم، تتشيع، ودايرينها بيناتهم القضيه، بيناتهم بانينها، ودايرين في ال synthé، يا اخي يسموه ال synthé يا عزيز زكي، ال synthé دايرين الاخت فلانه من الجسوميه من الجزائر، باه الناس كي تشوف يقولوا باللي الجزائر راهم يعلنوا في التشيع تاعهم. ومن بعد كيفاش داروا ربي على المباشر؟ كشفوا ربي، ومع التالي قال لها نشكرك يا الاخت المغربيه. ولكن تبعوا معنا هذه دقيقة ولا دقيقة ونص، شوفوا الخبث تاع الاعداء كيف داير. اقلع النووي يا حسين، اقلع النووي. تعرفتي على التشيع؟ قريت كتاب تاع كربلاء المقدسة تاع الإمام الحسين عليه السلام. عليه السلام. هيا منها شغل من هذا الكتاب، أنا أصلا أبي شيعي، أبي رافضي، بصح ما يفرضش علينا شغل الدين، يبغينا احنا نقروا وحدنا ونتعلموا وحدنا، وأنا مرضت وقريت هذا الكتاب تاع الإمام الحسين عليه السلام. احبس احبس يا طيب، حسين. ال synthé اللي مكتوب فيه الاخت سميه من الجزائر، عندك ولا ما عندكش؟ vérifie، هاوليك synthé، خلي لي synthé لانه المهم بزاف ال synthé. ال synthé اقلع تشوف النووي. على بركة الله. احبس. تعالى. دير pause، دير pause، دير لا pause. إله. دير pause. لا لا، اقلع النووي، ما تقدرش صح، خلي l'image حابسه. ايه، دير pause. هالا شوفوا واش راهم دايرين، هاي على المباشر زعما اعلان تشيع الاخت سميه من الجزائر، التغطية الحية للجلسه المفتوحة مع الشيخ الحبيب الله، ان شاء الله يجيب له الحب في الشوارب ان شاء الله واللسان. قال لك باللي اعلان تشيع الاخت سميه. اسمعوا الحوار اللي دار بين الاخت سميه وهذا الشيوخ هذو الثعابين هذو لعنه الله عليهم. هيا اطلق. أنا مرضت وقريت هذا الكتاب تاع الإمام الحسين عليه السلام، طيب منها وليت رافضية. جزاك الله خيرا. إذا معك سماحة الشيخ ليلقنك شهادة الإسلام الحق إن شاء الله. إذا كنت مستعدة أختنا الكريمة فقولي على بركة الله تعالى: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله. أشهد أن فاطمة الزهراء أشهد أن فاطمة الزهراء وأبناءها المعصومين حجج الله. وأبناءها المعصومين حجج الله. صلوات الله عليهم. صلوات الله عليهم أجمعين. أبرأ إلى الله أبرأ إلى الله من أبي بكر وعمر وعثمان من أبي بكر وعمر خليه، خليه. وعثمان وعائشة وحفصة. وعائشة وحفصة وهند وأم الحكم. ما شاء الله، وسائر أعداء أهل ومعاوية بيت ويزيد. رسول الله. وسائر أعداء أهل البيت من الأولين والآخرين والتابعين. ما شاء الله، بارك الله بك. أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان أشهد أن، سامحني يا شيخ، أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان ومعاوية ويزيد وعائشة وحفصة وهند وأم الحكم خالدين في النار. صلوا على محمد وآله الأطهار. اللهم صل على محمد محمد. هنيئا لك يا أختنا من المغرب. ها. المغرب. احبس، عاودها لي. ها شوفوا، هم دايرين في ال synthé باللي من الجزائر، كي هناها كشفوا ربي. عاود تشوف. الله يعزك. هنيئا لك أختنا من المغرب، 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 وهنيئا لك ركوب سفينة النجاة وشكرا. احبس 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 احبس. شفتوا يا جماعه، هذو. انا نوي اشهد ان هؤلاء اعداء الله خونه. هذو اللي يلعنوا في الصحابه، هذو اللي يلعنوا في الصحابه، هذو احنا نتبعوا اللي يلعنوا الصحابه احنا. يا مجيح والله وتباتوا تقيطوا ما تلقاو جزائري حره، راني نقول حر، يمشي مع الهبال تاعكم هذا. الله لا تربحكم. زيد كاينه حاجه واحده اخرى. انتم يا اخي الحسين رضي الله عنه، الحسين بن علي، القضيه تاع البيعه، يا اخي انتم يا اهل العراق اللي قلتوا له ارواح نبايعوك، وكي جاء كي عاد في الاخر وقتلوه خنتوه وقعدتوا تندبوا حتى اليوم انتم تندبوا. ها انتم اللي خنتوه. احنا واش دخلوا؟ احنا لا دخل، احنا خنا الحسين، احنا خنا علي، احنا كش ما خنا احنا، انتم اللي خوانا. قلتوا له ارواح، قلتوا له ارواح، وكي جاء تخبيتوا في دياركم وصرا اللي صرا ومات. ها احنا ثاني رانا حازنين عليه كي مات، ولكن الخيانه انتم اللي خنتوه، انتم اللي درتوا الفتنه وقعدتوا تلطموا في روحكم بالامواس والسناسل حتى لليوم. حبيتوا تدخلونا احنا بالطريقه هذه تاعكم. احنا ما ندخلوش على الجزائر. احنا كما رانا قلنا لكم ربنا واحد، ديننا واحد، نبينا واحد، كتابنا واحد، c'est bon خلاص، والمذهب تاعنا واحد. حبيتوا تضحكوا شويه؟ شوفوا الجياح هذا تاع احبس، شوفوا الجياح تاع الشيعه، قال لك اللحم تاع الارنب حرام. اسمعوا لهذا الامام هذايا قدس الله روح، هات لك شوف. قبل مدة كنت أتكلم عن لحم الأرنب، قلت لحم الأرنب حرام، والحين أقول حرام وأقولها حتى ينقطع النفس. لحم الأرنب حرام. عندنا نصوص عن أهل البيت عليهم السلام تحرم أكل الأرنب. الأرنب من ضمن الحشرات، والحشرات عموما محرمة. الأرنب حشرة، يسمى الأرنب قرلو. هذو الشيعة. واسمع يا الشيعة، على بالكم كون يسمعوكم الجزائري مليحة والله غير caméra cachée غيتقطعوا بالضحك. غير ما تدوروش بينا، راحوا بعدونا، راكم تبهديل انتم، حق ربي غير تبهديل، والله غير تبهديل، روحوا بعدونا. يا حسين روح اسمع، خلينا من المهابل هذو يا جماعة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. روح يا حسين كش ما لقطوا مصروف، روح.